السلام عليكم متابعين الورشة الهندسية. اليوم عندنا هونداي الانترا 2017. السيارة بها رجفة والار بي ام مالتها ما مستقر. فحصنا السيارة ما بها شي، والتشيك انجن مثل ما جاي تشوفون مشتغل بس على غير اشارة. فمن فحصنا اللايف داتا مالتها شفنا انه ضغط الانتيك مانيفولد عالي، يعني الدكشن البارد اما بفد هوس فالت او بتسريب معين. فحاليا راح نشوف الدكشن ونفحصه ونشوف شنو النتيجة، ونشوف مكان الحساسات ونتابع قراءة حساسات الماب سنسر ونشوف النتيجة. بعد فتح الدكشن وفحص حساس الماب سنسر تبين انه حساس الماب سنسر جاي يقرا بصورة طبيعية، لكن فعلا اكو ضغط عالي بالدكشن. فمن فتحنا لاحظنا انه اكو مشاكل بالربر سيل اللي موجود كان متآكل، وهم عندنا الدكشن مضروب من مكانات معينة ومعالج بطريقة غير صحيحة، مثل هاي المنطقة منا عندنا كسر، ايضا عندنا بهاي الجهة كذلك. فحالة الدكشن البارد تعبانة ويجب تبديله. راح نبدل الدكشن الآن ونرجع نربط الجهاز ونشوف قراءة الحساسات ايش قد جاي تقرأ، وهل السيارة راح تستقر او لا. حاليا بعد تنظيف مكان الدكشن وربط السير ربل مالت الدكشن الجديد، راح نشده ونفحص بالجهاز ونشوف قراءة الضغط ايش قد. الآن بعد ربط الدكشن واحكام الهوزات وبقية الامور نلاحظ هنا انه الضغط رجع لمستواه الطبيعي، وايضا يتفاعل ويا دوسة البنزين ويرجع طبيعي. يعني حاليا منظومة الفاكيوم جاي تسحب بشكل طبيعي وادائها فعال بدون اي ليك.